طبت الخيمة الحزينة وتوسلت لله بحبيبه وبالحسين وش ما بيه من مصيبة يا رايد يوسف من مغيبة يعقوب ومسجن نحيبة ارجع علي سالم ها بأبي وأمي شوية وإذا بذلك اللعين يختلف مع علي الأكبر في ضربة يعالجه علي الأكبر بضربة يلقيه صريعا يأتي علي الأكبر ها مستبشرا وهو يقول صيد الملوك أرانب وثعالب وإذا برزت فصيديا أبطال أبا يا أبا الجائزة وماذا تريد وماذا تريد يا علي يا بويا يا بويا قطرة مية الكبد أتقى وارد للميدان وحدي يا بويا العطش فت قلبي وحق جدي وحق جدي ماذا صنع الإمام الحسين عظم الله أجوركم وضع لسانه في فم ولده علي الأكبر وإذا علي الأكبر يصيح وحسينا وأبتا ماذا رأيت يا علي الأكبر يقول رأيت لسان أبيك الخشب من شدة الظما أين المنادي وحسينا وحسيناه وعليا لكن الموقف الأعظم يا مؤمنها شنو هذا الموقف الأعظم اللي يبين لك عظمة علي الأكبر عند الحسين بأبي وأمي تقول سكينة لما جاء الصوت من ناحية المعركة أبا حسين حسين عليك مني السلام خرج إمامكم يعدو بأبي وأمي وهو ينادي وولدا وعليا التفتت إليه سكينة قالت أبا يا أبا الصوت من هذه الجهة قال يا سكينة اعذري أباك فإن مصيبة أخيك قد هدت وهدى جاء بأبي وأمي وهو ينادي ولدي علي ولدي علي ولدي علي على الدنيا بعدك العفا قتلوك وما عرفوا من جدك وأبوك جلس عند مصرع ولده يا مؤمن علي الأكبر أول من مضى يعني العباس موجود لكن ماذا يصنع والحسين هذا الأب الفاقد تقول الرواية أراد أن يضم ولده إلى صدره ولكن كلما رفع جانبا سقط جانب وش سوى الإمام الحسين عظيم على قلبك مد نفسه بطول ولده وضم ولده وهو على التراب أين المنادي وعلياه ومصيبته من قطع وصالك بسيف يا علي يا بعد فرقاك شيء صوتك يا شباب ها أكبر يا نور العين يا معفر
مدري ايش اقول لعمتك لو سألت على مقدر أقول لهم علي مطروح في الرايا مضى عدوان جسم مقطعين موزعين أعضاء أكبر يا نور العين يا معفر وإذا بعلي الأكبر يبتسم مرة ثم يبكي مرة أخرى التفت الحسين قال ولدي علي لما ابتسمت ثم لماذا بكيت قال يا أباه هذا جدي رسول الله قد سقاني شربة لا أظمأ بعدها قال ولم بكيت يا ولدي قال هذه جدتي الزهراء تقوم وتسقط تنظر إلى حالك يا أبا وهي تنادي وولده وحسينة حضرة الزهراء يا حضرة الزهراء الكربلاء بحالة شجية شجية وشافت علي الأكبر على حر الوطية وقفت قبال حسين مكسورة الخاطر تنظرها على الأكبر وقف يا حيف حاير ويصيح يا ابني تحيرت بيني عساكر من هو يرد الخيل لو دارت علي صاحت صاحت يا مهجة قلبي لجلك سال دمعي يا حسين صاحت يا مهجة قلبي لجلك سال دمعي ونسيت مسمار الصدور ونسيت ضلعي وجيتك يا ابو سكنة انوح عليك وانعي وانصب عليك اليوم يا حسين العزيز وش حالش يا زهراء حالك على الاكبر يا غالي هدم صبري حالك على الاكبر يا غالي هدم صبري وجيتك وإيدي لازمة يا حسين صدري ما تحمل اسمع ونتك وقعد بقبري وتدري القلب ما يطيب ودموه ما جري عظم الله أجوركم أخذ الإمام يبكي بكاء شديدا عند مصرع ولده شوية هذا البكاء إلى وين تسللها وين وصل يا مؤمن يا مؤمن وين وصل وصل إلى مسامع زينب وصل إلى مسامع أم المصائب بأبي وأمي وإذا بها تسمع بكاء أخيها الحسين يعز عليها أن تسمع هذا البكاء ماذا تصنع تسمع الحسين وهو ينادي وولده وعليا بأبي وأمي جاءت إلى زين العابدين قالت ماذا أصنع يا ابن أخي قال لها عم أدركي والدي وإلا مات عند مصرع أخي
خرجت زينب بكامل صونها وهي تنادي وولداه عليا. عند ذلك قام الإمام الحسين التفت علي الأكبر إلى أين يا أبا؟ قال هذه عمتك قد خرجت بأبي وأمي من الخيام. وإذا علي الأكبر يقول ها ودني أبويا العمة زينب راها خلها تشد جرحي ترى ذايب. قال لي يا عقلي مهجتي حجيك فراها لازم اشيلك للمخيم يا ضي العين. مصيبة بعد عند من؟ عند الوالدة بأبي وأمي. لما نظرت إلى جسد ولدها مقطعا إربا إربا وإذا تنظر إلى حاله حال شباب هذا لم يتهنى بهذه الدنيا وإذا كأن حال لسان حال الأكبر يقول أوصيك يما وصية وتسمعين لفظ جوابي شبان شبان لو شفتيها ذكري يا يم شبان محروم من شم الهوى من دون كل أصحابي عطشان أنا يا والدة عطشان أنا يا والدة عند الشراب ذكريني وعلياه وإباما يا أهل الخيم جاكم علي قوموا له شوفوا على يا أهل الخيم جاكم علي قوموا له شوفوا على طلعن يا ويلي من الخدر عماته شافوا علي مرمي ويجر وناته ومن الطابر ما تنحص جراحاته زينب عليه دموعها مهمولة يا أهل شوفوا على خرت على جسم العزيز تنادي شيبت راسي يا شبيه الهادي ليلة تحن وتصيح ذاب فادي تمشي وتعثر مشية المذهولة يا أهل الخيم جاكم عليكم مولى شوفوا على صدر وتصيح جسم ابني علي راوني عيني نعمت من راح نور عيوني ما اريد من بعد العمر دفنوني لا شوف جثتها الولد محموله يا اهل الخيم شوفوا على صد عرشنا ليلها يا حسين حفروا لي حفير الساعة يا حسين حفروا لي حفير الساعة ما قدر أشوف ابني وأشوف انزاع قالها يا ليلة سواد ابن وداع وبشري بعدنا بناقة المهزولة يا أهل الخيم هو سام شوفوا على صدر جنازته محمولة يا أهل الخيم جاكم علي قمولة شوفوا على صدر يا أهل الخيم جاكم علي